هنيل بس عن علشان تحط حوار انتو اليوم. انا خاطبت قلبي. اي يا سلام. يقول يا قلب طال الصبر واليوم بسألك أبسألك هو ليه زينك يشيني وش غير أطباعك وغير فعايلك وأنا ما أشوف خلاف بينك وبيني عزمة عندي وفي جوف يحملك وأدر عليك ما مضى من سنين إن قلت لا أسكت علشان مزعيلك وإن قلت أبي طلب كله بحيني أتعبت رجليني علشان توصيلك خلانك وذاك الظنيني على هواك امشي وبالوصل واصيلك ولي عشقتي يلد الكنون عيني واليوم اشوفك تاثرات ولا ويك مره تسجونه بسنك غبيني مدر الهموم تشيلها او هيت شايك حيرتني وراك دايم حزيني وانا ما بالرايح ولا الجاي يشغلك ولا ابغى همومك للاوادم تبيني خايف عليك ان زاد همك يبهديك تمشي على طوع يسار ويميني تفرع عدو كان فول يجاملك وتزعل صديق كان فول عويني قلي وش اللي غيرك في تعاملك اللي تراني باح خافي كنين انا الوحيد اللي على الصدق عاملك وانت الوحيد اللي همومك وانت الوحيد اللي همومك تجيني قال اسمع اللي غثني وانت هشغلك بشرح ووفيه حتى يبيني يمكن اللي قلته بعد معي يشملك وتعرف دينك مثل ما عرفه ديني بعض السوالف من مللها تمليك وبعض الفعول تغث لو ما تعانيني جاملت حتى صرت من غثتي هيك وصبرت هذن الشيء بكره يزين يصد عن هذه وهذه وعن تلك والصبح ولا مثلهن يحتريني خص من اللي لا تبينت غافيك ولا اتقيت لين حقدهم دفيني يفرح اللي غرقت بزادك محاميك والله جفنك حمد فعلك حدا الغانميني ويزعل يفرح اللي غرقت بزادك محاميك والله حمد فعلك حدا الغايبين ويفرح والله حمد فعلك حدا الغانميني يفرح اللي غرقت بزادك محاميك والله حمد يزعل يفرح اللي غرقت بزادك محاميك والله حمد فعلك حدا الغانميني ويفرح اللي ويزعل اللي سويت شيء يجميك والله حمد فعلك حدا الغانميني هذا هو اللي سبب لي البلاء ويك خلاني يقسي وانت ودك تليني جوابت لو ما ظني العلم يجهلك عطني جوابك يا رفيقة السنين قلت الجواب أكيد أنا ما أقدر أحملك أرعاك مهما صار بينك وبيني على الوفا مهما حصل منك عميك والله على خير الفعول يهديني وحل ما أقدر من غثاك ومشاكلك وادعي لنفسي ولكل والدين وسلامتك أدعي لنفسي ولكل والدين يلا هلا وانت سالم صح لسانك أبو عايد بيض الله وجهك وعز الله قصيدة جزلة.